Par exemple نتاع لقجع، كاين امر par exemple، على بالك باللي الامور ما راهيش تسير مليح، وحنا على بالنا باللي الامور ما راهيش تسير مليح، راهم كيما نقولوا موقف. تحترم قوانين الدول، ما تجيش تفرض طيارة خاصة تاعنا احنا، تاعهم هما خاصه، مش احنا نبعثوا لهم خاصه، طيارة خاصة وتروح direct par exemple من الرباط لقسنطينه. ولو كان ما يقبلوليش باش نطير هكذاك ما نجيش. والله لا جيت، والله لا جيت. تحترم كيما قطر قالت لهم تحترموا القوانين تاعنا. اذا كاين خلاف بين الدولتين وكاين قانون انه ممنوع طيران او موقفين طيران، انا ما رانيش مع هذه، راني ماذا بيا لو كان المغرب par exemple ما تكون طبعوا مع بعضنا، ماذا بيا هذه يكون طيران، يكون خدمه، يكون اتحاد. اي دوله، روحوا par exemple الاتحاد الاوروبي، روحوا شوفوا كاش دولة ولا يدرنا لها كاش واحد اتحاد. خلينا par exemple قولي اوكرانيا، اوكرانيا ما راهيش في الاتحاد الاوروبي. روحوا par exemple كاش بلاد تدنا الوحدة من الدول اللي كيفاش يتحاموا عليه، دايرين اليد في اليد. وحنا normalement احنا نروحوا نديروا اليد تاعنا مع الاعداء تاعنا. فتحب تجي ارواح، تحب ما تجيش الله يسهل عليك. Est-ce que الحكومة في موضوع رياضي كيما هذا تسمح par exemple للطيران؟ شيء عادي يسمح par exemple للطيران باش يجي، هذه كيما نقولوا حاله استثنائية تاع طيران الرياضه، باش ما يدخلوا السياسة في الرياضه.